نمشيو دابا لجروب دو بوطون طابلو اللي هو هذا. اذا كما كتشوفوا هذا الا بغينا نانسيريو واحد الجدول واحد الطابلو، ملي كنكليكيو عليه كيعطينا بزاف لي زوبسيون. اول اوبسيون هي هذا الطابلو هذا كيفاش بغيتيه. كما كتعرفوا الطابلو فيه لي لين السطوره ولي كولون الاعمده، ومن كيتلاقى اون لين مع اون كولون كتعطينا واحد لا سيلول. اذا هنا كيقول لك شحال باغي انت فيه من سيلول. لاحظتوا شحال ما عزلت شحال ما هذيك 3 في 4 ولا 4 في 6 كتغير. 8 في 10 هو الحد الاقصى هنا، ولكن مثلا الا بغينا واحد الطابلو فيه اكثر من 8 ديال لي لين و 10 ديال لي كولون كنمشيو لانسيري ان طابلو. كيعطينا هنا لو نومبر دو لين دو كولون بعدا اللي بغينا شحال ما كان، و لو نومبر دو لين حتى هو اللي بغينا. هنا كنديروا لي زوبسيون ديال لاجوستمون. لا لارجور دو كولون واش تكون فيكس ولا اوتوماتيك. شنو هو الفرق؟ هو على حسب العدد ديال لي كولون. الا درنا واحد لا لارجور دو كولون فيكس خصها تكون كتوافق مع لا طاي ديال الورقه، سينو ما غاديش يبغي يرسم هذاك الطابلو. نجربوا مثلا نديرو 50 كولون ولا لارجور نديرو 2 سنتيم. يقول لك بان هذا الطابلو هذا راه كبر من هذه الورقه هذه. اجوستي كونتوني كتعني بان ديك لي كولون ياخذوا لا طاي ديال داكشي اللي يتكتب فيهم. اجوستي على فينيتر يعني ديك لا طاي ديال الورقه يتقسموا عليها العدد ديال هاد لي كولون شحال ما كان. ولا نقدروا نجيو لهنا نديرو ديسيني ان طابلو. دابا غادي نديسيني لا كولون الاولى لا سيلول الاولى، نعاود نديسيني بحال دابا مثلا ثاني. غادي نلقاو هنا فوي دو كالكول اكسل. الا بغينا يتفتح لنا واحد لا فوي د اكسل فوسط هاد لا فوي ديال وورد. فايش كيصلح هادشي؟ كيصلح للكالكول ديال لي فورمول. دابا الا بغينا نحسبوا شي معدلات هادشي نشوفوه في الدوره ديال اكسل وبغيناهم يبانوا في وورد، اولا يمكننا نمشيو لطابلو غابيد. هنا كاينين دي موديل يعني بريديفيني الا بغينا نستعملوهم. مثلا الا كنا باغيين بحال دابا غير شي كالوندريي اولا اون ماتريس اولا ان طابلو واحد اخر، يعني كيكون بريديفيني كيترسم، ما علينا حنا غير نبدلوا المحتوى ديالو. اذا نمشيو نرسموا واحد الطابلو عادي باش نشوفوا شنو هو التريتمون اللي يمكننا نديرو عليه. نرسموا واحد الطابلو فيه 6 لي لين على 6 لي كولون. ها هو الترسم. الا لاحظتوا غير كنكليكي على الطابلو كيتزادوا جوج ديال لي زونغلي واحد اخرين، جوج ديال لي منيو، واحد سميتو كرياسيون دو طابلو وواحد سميتو ميزون بلاج. الا كليكيت على برا الطابلو كيمشيو. اذا هادو خاصين غير لي زوبيراسيون اللي غندير على الطابلو. هاد لونغلي كرياسيون دو طابلو فيه كل ما يتعلق بلا ميزون فورم ديال الطابلو، يعني الزواق. هنا كاين لي زوبسيون دو ستيل دو طابلو، هادو كيتحكموا في هادو. وكاين هنا لي ستيل دو طابلو. اذا هنا كاينين واحد لي ستيل بريديفيني الا بغيت نستعملهم. مثلا نقدر نافاسي لو ستيل، نقدر نموديفي لو ستيل، ونقدر ندير ان نوفو ستيل خاص بيا. مثلا بغيت ندير هاد لو ستيل هذا. كل ستيل كتكون عنده واحد السميه. على هذا سميتو طابلو غري ان كلير اكسونتياسيون 6. اذا غير كنحط لا سوري على الستيل كيعطيني السميه ديالو. وهنا يمكن لي نموديفي ستيل، بحال دابا ندير ليني توتال غتخرج لي لا ليني اللي غنجمعو بحال دابا فيها المجموع لتحت. نقدر نديكوشي ليني دونطيط بحال دابا الا كان هنا غادي يكونوا الاسماء ديال هاد لي كولون هادو الى اخره على حسب لو تريتمون اللي انا بغيت ندير. كما كاينين دوطر ستيل اللي كيكونوا فيهم واحد لا ليني اوريزونتال واحد لا ليني فيرتيكال. بحال دابا في هذا الموديل هذا في هذا الستيل هذا الا كليكيت على ليني توتال كتزاد لتحت. الا كليكيت على ديرنيير كولون، لا ديرنيير كولون كتولي بحال الاولى. ولا درت كولونا بوند كتولي كل كولون ملونه بواحد اللون اللي مختلف على الكولون اللي حداه. كيف ما يمكن لي نلون هاد لو طابلو كامل واحد لا طغام دو فون، نعطيه واحد اللون مثلا. الا كان يمكن لي نلونو كامل يعني يمكن لي نلون اون سول لين، ويمكن لي نلون اون سول كولون. كيف ما يمكن لي نلون واحد لا سول لين مثلا بحال هكا.
غنجيو هنا للجروب دو كوموند ديال لي بوردور. لي بوردور شنو هما؟ هاد الشريطات اللي دايرين بالطابلو اللي كاينين فيه لداخل. هنا يمكن لي نبدل لو ستيل ديال لا بوردور، واش ندير جوج شريطات وبأين لون. مثلا غادي ندير بحال دابا انا جوج شريطات هنا، كيعطيني واحد القلم الا بغيت ندوز على لا بوردور تولي فيها غير جوج شريطات. بحال دابا غندورو بهاد جوج شريطات ونديرهم هنا باش نفرق مثلا ما بين هاد لا كولون وما بين الطابلو اللي في الوسط. هنا يمكن لي نشوف الستيل ديال هذاك لو ستيلو، يعني كيفاش ندير مثلا بحال هكا. هنا يمكن لي نشوف لا طاي ديال لو ستيلو، يعني الغلظ ديالو. وهنا يمكن لي نبدل لا كولور ديال هذاك لو ستيل اللي كنرسم به ديك الستيل. الا بغيت نديزاكتيفي هاد الستيلو كنبرك على ايشاب اللي كاينه في الكلافي، كتكون ديما الفوق على اليسار، هي اللي في الطرف. هنا الا بغيت لي بوردور، الا بغيت واحد لا بوردور ما تبانش، مثلا نجيو لهاد لا كولون هادي اللي في الطرف وبغينا هاد لا بوردور اللي على اليمين والفوق اللي على اليسار والفوق ما تبانش. نجيو لهنا نحيدو هادي اللي اغوش ونحيدو هادي اللي سوبيريور باش ما تبقاش باينه، ونقدروا نحيدو هاد لا طرام دو فون، ندير اوكين كولور مثلا باش ما نستعملش انا كاع هاد لا سيلول. هي راها كاينه، هذا ما كيعنيش بان هاد لا سيلول تمحات، هي ما تمحاتش، ولكن ديك لي طرام اللي كيخليوها تبان ما كايناش، كتذوب مع البيوضيه ديال الصفحه. اذا هنا كنلقاو لا بوردور انفيريور سوبيريور غوش دغوات الى اخره، يعني كاملين ولا توت لي بوردور. وهنا كما كتشوفوا راه لا بوردور اللي كتابليكا هي هذه اللي اختاريناها. نبدلو هاد لا كولور باش تبان، نديرو كحل، نديرو مثلا هنا. يعني الا درنا توت لي بوردور غادي يدارو بهاد لا بوردور اللي حنا هنا في الاول اختارين. الا بغينا نسيليكسيونيو الطابلو كامل كنكليكيو هنا. نقدروا نديرو هنا افيشي لو كوادرياج. شنو هو لو كوادرياج؟ هو انه يرسم لك ديك لي سيلول اللي ما كيبانوش، ولكن هنا راه ما كيتطبعوش، يعني غير كتبان لك هكا. هذا غير سيتان كوادرياج، غير الخط. ملي كتجي تطبع الورقه هاد الخطيط المقطع ما كيبانش. بغينا نتعمقوا في لي زوبسيون ديال لي بوردور، كنهبطوا لهنا كنكليكيو على بوردور، كنمشيو لبوردور ايطرام، كنلقاو هنا لي تيب دو بوردور، وهنا كيبين لنا واحد ليشونتيون اوكين بوردور انكادرمون، يعني غير الكادر تو، يعني حتى لي بوردور اللي في الوسط كوادرياج ولا بيرسوناليزي بحال هكا. شنو هي لا بوردور اللي بغيتيها تبان وشنو هي لا بوردور اللي ما بغيتيهاش تبان. هنا كنلعبوا على لا كولور، على لا لارجور وعلى لو ستيل، وكنشوفوا لمن ابليكيوها واش اون سيلول ولا لو طابلو كامل. فاش هاد لا بوردور هادي كتكون مهمه من كنبغيو مثلا الكتابه تجي مستفه مثلا، يعني تجي مقاده، ولكن بغينا هاد لي بوردور ما يبانوش. اذا نسيليكسيونيو الطابلو ونمشيو للبوردور ونديرو اوكين بوردور. هادو الكوادرياج راه حنا اللي اكتيفيناه، نقدروا حتى هو نديزاكتيفيوه غير باش نشوفوا الفرق. اذا هاد الطابلو هذا بحال اللي عاوننا اننا نستفوا هاد الكتابه، هذه تجي هنا وهذه تجي هنا.